Salut les belles et les beaux، معكم ازام من قناة ازاماتي. واليوم جينا في فيديو جديد ان شاء الله. وهاد المرة مشيت لسناك ريكوس في قنيطره. المهم شفت واحد ال pack هما مطلعينه في هذاك snack pack special. المهم فيه ساندويتش بيبسي وفخد مقرمش والخشخاش وفيه les frites. انا غادي après غادي نحط لكم التصويره هنايا الفوق. وفاش مشيت عندهم، اول حاجة بعدا ال pack داير 45 درهم. واش كيبان لكم ولا لا؟ المهم ال pack داير 45 درهم. مشيت عندهم باش ناخذ هذا ال pack هذا، حيت الصراحة فاش شفتو عجبني وجاني حتى ال prix ديالو زوين. المهم ملي مشيت عندهم في الاول، اول حاجة قالوا لي هي انه بالنسبة للخشخاش ما كاينش، الا بغيتو خصني نتسنى جوج ديال السوايع باش يوجد. وعطاوني بلاصتو واحد salade تندوق عاد نقول لكم صراحة كيفاش دايرة. وبالنسبة للمناضه اللي حاطين في la photo ماشي هي اللي كاينه، ما تيعطيوش بيبسي، بلاص بيبسي عطاوني ميريندا ديال 3 دراهم ونص. المهم انا غادي ندير معاكم ال unboxing ديال هاد ال sachet، وديك الساعة غادي تشوفوا شنو كاين، شنو كنقول لكم مقارنة مع ديك التصويره مع داك الشيء اللي عطاوني. Alors دابا غادي نمشيو لل unboxing باش تشوفوا وديروا المقارنة ما بين التصويره وهداك الشيء اللي جبت. المهم اول حاجة كاينه هي بالنسبة للمناضه اللي قلت لكم، هما دايرين بيبسي canette، عطاوني ميريندا، قالوا لي لا ما تنعطيوش بيبسي، و normalement ما تعطيوش بيبسي، ما خصهاش تكون في la photo باش بنادم ما يكونش غادي باش ياخذ شي حاجة تبقى عاطينا حاجة اخرى، يعني ال service ديالكم تتضرب كاملة في ال zéro. تاني حاجة بالنسبة للخشخاش اللي قلت لكم، قالوا لي باش تسناي جوج ديال السوايع، عطاوني بلاصتو هاد ال salade. فيها الخوص، دجاج crispy و les pâtes. من بعد غندوقوها. Voilà présentation ديال الفخذ. هذا الفخذ اللي قلت لكم. Les frites، voilà sandwich. ودابا غادي نمشيو لمرحلة التذوق، نحلو الساندويتش. Bon هذا هو الساندويتش. ساندويتش ب la photo كيبان عامر ومفتوح كاع، دابا نزدو. تسد ازيروه باش ما يتخواش لينا في ال sac في الميكا. شوفوا الساندويتش داير من الداخل واش عامر كما هو في التصويره. بعد ما قطعنا ساندويتش غادي ندوق الساندويتش نقول لكم كيفاش داير. فيه المذاق ديال الزعتر، عاطيه بزاف والله. عادي جدا. الحاجة الوحيدة اللي فيه spécial هي ديك المذاق الزعتر. فيه الزعتر بواحد الطريقة. ذوق s'il te plaît، خذ عضه وشوف واش ما غاديش تلقى المذاق الزعتر هو الاول. الزعتر فيه بزاف ياك وناشف وناشف. وعاد الا جينا نكومباريو بينو وبين la photo لا حتى شي كاين حتى شي علاقة ما بين ديك التصويره وما بين ناشف بزاف. les frites بعدا ما نعاودش لكم زعما عامرة بالزيت لواحد الدرجة. كون كانت كتبان يدي زيت الفريته غير بيدي. شوف ال sachet كيفاش دايرة بالزيت، donc ما غنقدرش ناكلها. Alors غادي نمشيو للفخيط نشوفو الفخيط واش حتى هو مزيت ولا ما مزيتش. هو الشكل ديالو ما تيبان زوين ياك. اهو نشوفو. من خلال المظهر ديالو تيبان يلاه مقلي دابا، يلاه مصايب. الفخذ زوين vraiment زوين. ياك الدجاج عندهم زوين، ما فيهش الزفوريه، زوين زوين. الفخذ زوين كبير شوية. لا vraiment الفخذ زوين. الدجاج عندهم ما عندي ما نقول عليه صراحة، مقرمل مزيان، طايب مزيان حتى من الداخل، ما فيه حتى شي ريحه اللي خايبة، ما فيهش الزيت بزاف، ماشي بحال الفريت. Bon شوف ال salade، نشوف زوين. salade زوينة، هذاك الفخذ زوين. اما بالنسبة للساندويتش مقارنة بالتصويره وكيفاش هما بريزونتيو، ما كاين حتى شي، كاين بيناتهم حتى شي علاقة، ما كيتشابهوش نهائيا. والمذاق ديالو عادي، وزايدين فيه الريحة ديال الزعتر، تتاكل تتشم ريحه الزعتر كتتقلب. و les frites فيها الزيت بزاف بواحد الطريقة ما نعاودش ديك الزيت غير بيدي. ال sachet كيفاش ولات transparent. ولات شفافة بالزيت. وبالنسبة للغلط اللي دايرين، اللي تنشوف انا دايرينو، هو ديال المونادا. ما شي حاجة اللي ما تتبريزونطاش ما خصهاش تكون في la photo. حيت يقدر يمشي عند شي واحد، يجي عنده شي واحد ولا شي حاجه، يقول له لا انا باغي البيبسي، غيصدقوا مرونينها تما كاينه. حيتاش الغلط ديالو هو اللي داير هذاك، دار ديك التصويره فحال ما هكاك اللي ما فيهاش داكشي اللي غادي يعطي. Donc غادي نمشيو دابا للمرحلة ديال التقييم. ايوا سيادنا، دابا غادي ندوزو لمرحلة التقييم. اش غادي نقول لكم؟ هو بالنسبة لل présentation صراحة راكم كلشي كان قدامكم، التصويره راني حطيتها وكلشي حليتو قدامكم. ساندويتش كيفاش داير، les frites، دجاج، الخشخاش واخا ما كانش، المهم راه شونجاوه لينا ماشي مشكل. هذيك نقولوا انه ما واجدش. خلاص المشكل اللي كان عندي ديال البيبسي ما عطاناش هذاك الشيء اللي كاين تما، وقال لك هو اصلا ما تيعطيش، ماشي قال لي انه ما بقاتش ولا شي حاجه، قال لي اصلا ما تنعطيوهش. Alors ما تيعطيوش، ما خصوش يكون في la photo. هذه من جهه. Donc الدجاج كان المذاق ديالو زوين، الشلاضه حتى هي ça va، ساندويتش عادي جدا، غير هو مقارنة بالتصويره راه ما كانت شي علاقة بين الساندويتش اللي عطاني والساندويتش اللي كاين في التصويره. Donc نقدروا نعطيوه 5 على 10. هادشي اللي نقدر نقول. وما صراحة حيتاش فاش شفت انا la photo هادي، واي واحد شاف هذيك التصويره غادي يعجبو شنو داير، وهادي بالنسبة لل prix وهادي صراحة داكشي تشوفو مناسب، ولكن واش كتمشي تما كتلقى حوايج اخرين. Donc اكثر من 5 ما نقدرش نعطي شي حاجة اخرى. وكما تتعرفوا دائما في الوجبة الحاجة الرئيسية اللي تتكون هو هذاك الساندويتش. Donc الساندويتش الا ما كانش في المستوى، donc راه بحال كلشي تضرب في ال zéro. الساندويتش مقارنة بداكشي اللي دايرين هما راه ما كاين حتى شي مقارنة نهائيا، ومذاق ديالو ماشي شي حاجة اللي زوين. Donc هاد الساندويتش فوقاش تقدر تاكلو؟ الا كنتي انت فيك جوع، ما عندك حتى شي اختيار اخر، اما ماشي تاكلو بانك باغي تمشي تاكل شي حاجة بنينه زوينة تستمتع بها، فهمتي؟ داكشي علاش 5 وراه يعطي زعما مزيان، راه normalement خصني نعطي غير قل من 5. المهم هنايا غادي نكون وصلنا لنهاية الفيديو، كنتمنى يكون عجبكم la vidéo ديال اليوم، وما تنساوش اهم حاجة ديروا like و comment و subscribe و share وكاع البوطونات اللي تحتكم بركو فيهم. وما تنساوش كيف ديما غادي تكتبوا شي حاجة ولا شي بلاصة اللي نتوما عارفينها، ولا شي resto، شي بلاصة اللي فيها ماكله زوينة وبغيتو نمشي نجربها. ومهم هنا غادي نكون وصلنا لنهاية الفيديو، كنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم. السلام عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله، bye bye.